تيكون عندنا واحد الاقبال كبير بالنسبة للزبناء. ال clients تيجيو عندنا بواحد الطريقة كثيرة بزاف، وحنا تنضطروا باش نزيدوا العمال معنا، الخدامة اللي معايا. تيكون واحد الاكتظاظ كثير. تصور انت تنوصلوا ل 20 ساعة تقريبا د العمل مزديه، 20 ساعة تقريبا، لان حتى كيصبح الصباح ديال العيد عاد كان ننتهوا من العمل ديالنا. بالنسبة les jeunes دروكا خرجت واحد الحسانات عصرية شويه، كنزيروا لهم الكيراتين، هذاك ثمنه غالي، وكنزيروا لهم الترتيبه والصباغه وال gommage. هذا الشيء خرج دروكا جديد، حتى حنا خصنا نطوروا فيه ونزيدوا فيه. وحنا عندنا دراري شباب حتى يخدموا معايا حتى هما باش يكون داك التناسق ما بين الشباب les jeunes، وحتى حنا راه جايين في واحد الفئة وسط، كنعدلوا ما بين الشباب وما بين الناس الكبار. الازدحام اللي كيكون في عند بزاف ديال الحلاقة في هذه المناسبة هذه، الاسباب ديالو ان الجميع كما كنعرفوا كل الناس كيبغيو يحتفلوا بالمناسبة ديال عيد الاضحى في حله جيدة، وكيلبسوا احسن ما عندهم، خصهم يكونوا في حله جيدة، حسانه مزيانه، محلقين انيقين. لذا هذا هو السبب الاساسي علاش كيكون هذا الازدحام في مناسبة عيد الاضحى، خصوصا في عيد الاضحى والعيد الصغير. الايام العادية راه كتكون الامور ميسرة، دابا كيكون واحد الازدحام وكيكون الناس كلشي زربان وخصو يتحسن وخصو يمشي للحمام وخصو يمشي يجيب الحوايج ديالو من الصبانه. هذا علاش كيعرف هذا الازدحام هذا.